بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. توقفنا عند باب أركان الحج وواجباته. أركان الحج، قال المصنف: أركان الحج 4. الأول الإحرام، وهو مجرد النية، فمن تركه لم ينعقد حجه. الثاني الوقوف بعرفة، ووقته من طلوع فجر يوم عرفة إلى طلوع فجر يوم النحر، فمن حصل في هذا الوقت بعرفة لحظة واحدة وهو أهل، ولو مارا أو نائما أو حائضا أو جاهلا أنها عرفة، صح حجه، لا إن كان سكران أو مجنون أو مغمى عليه. ولو وقف الناس كلهم أو إلا قليلا في اليوم 8 أو 10 خطأ أجزأهم. هذه الآن شرع المصنف في أركان الحج. وأركان الحج إذا فات لم يصح الحج. أما عرفة فإذا فات لم ينعقد حجه، لم يحصل حجه، لأن الحج عرفة، فمن فاتته عرفة فاتها الحج. أما بقية الأركان فلا يصح إلا أن يأتي به، ولا يجبر بشيء آخر إلا أن يأتي به. فأول هذه الأركان الإحرام، والإحرام المقصود به نية الدخول في النسك، حتى وإن لم يتجرد من ثيابه المحرمة على المحرم، لكنه نوى فقد دخل بنيته هذه في النسك. فمن ترك نية الدخول في النسك لم ينعقد الحج أصلا، لأن النية لم تحصل، وهذه العبادة لابد لها من النية، ولقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. الثاني من أركان الحج الوقوف بعرفة، لقوله صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، والحديث رواه أبو داود والترمذي. وعرفة كلها موقف إلا بطن عرونة، فإنه ليس من عرفة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: وقفت ها هنا وعرفة كلها موقف إلا بطن عرونة، وفي لفظ قال: وارفعوا عن بطن عرونة. ووقت الوقوف بعرفة من طلوع فجر يوم عرفة إلى طلوع فجر يوم النحر، وهذه هي الرواية الأولى، واختارها شيخ الإسلام رحمه الله وحكى عليها الإجماع. وقيل الرواية الثانية أنه من يوم الزوال، يعني يبدأ وقت عرفة من زوال يوم الشمس في يوم عرفة، وما قبله ليس من يوم عرفة، إلى طلوع فجر يوم النحر اللي هو المبيت بمزدلفة إلى طلوع الفجر، لقول جابر: لا يفوت الحج حتى يطلع الفجر من ليلة جمع. قال أبو الزبير: فقلت له: أقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك؟ قال: نعم. قال المصنف: فمن حصل في هذا الوقت بعرفة لحظة واحدة وهو أهل، أي إذا وقف بعرفة ولو لحظة واحدة خلال هذا الوقت من هنا إلى هنا، وكان أهل للوقوف بأن يكون مسلما عاقلا محرما بالحج، ولو كان مارا مرورا، يعني ما وقف وإنما يمشي، أو نائما، أو كانت المرأة حائضا، أو كان جاهل أن هذه التي يمر بها عرفة، يعني ما دعا، كان يمشي ولا يدري أنها عرفة، لكن كان ينوي الحج، صح الحج ويجزئه عن حجة الإسلام إذا كان لم يحج حجة الإسلام. إن كان بشرط يجزئ عن حجة الإسلام ماذا؟ إذا كان حرا وكان بالغا، كما مر معنا في شروط الحج في الإجزاء، شروط الإجزاء.
والدليل على ذلك ما جاء في حديث عروة ابن مضرس الطائي رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمزدلفة حين خرج إلى الصلاة، يعني صلاة الفجر، فجر اليوم الثاني، فقلت: يا رسول الله، إني جئت من جبل طي، أكللت راحلتي وأتعبت نفسي، والله ما تركت من جبل إلا وقفت عليه، فهل لي من حج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد صلاتنا هذه ووقف معنا حتى ندفع، وقد وقف قبل ذلك بعرفة ليلا أو نهارا، فقد تم حجه وقضى تفثه. ففي هذه المسألة أولا دليل على أنه إذا وقف بعرفة ولو لحظة أجزأته هذه الحجة ولو كانت حجة الإسلام. الأمر الثاني: لو كان جاهل أنها عرفة، عروة بن ضرس جاهل يقول ما تركت مكان إلا طلعت، ما يدري، ومع ذلك عدها النبي صلى الله عليه وسلم وقوفا بعرفة وعده قد قضى حجه وأتم تفثه. الأمر الثالث أنه لم يقف، كل ما رأى جبل ذهب له، كل ما رأى جبل يمشي يعني مارا، ومع ذلك عده النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة. وأيضا قوله صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، من جاء ليلة جمع قبل طلوع الفجر فقد أدرك، يقصد أنه أدرك الحج. قال: لا إن كان سكران أو مجنونا أو مغمى عليه، أي لا يصح الوقوف إن كان هذا الذي واقف بعرفة سكران. لماذا؟ لذهاب العقل، فيذهب القصد فتبطل النية فيبطل الحج، لأنه عبادة لابد لها من استصحاب النية. أو مجنونا أو مغمى عليه، لأن المجنون والمغمى عليه أيضا قد ذهب قصدهم، فليس لهم قصد صحيح إلا أن يفيقوا أثناء عرفة، أو أن يفيقوا ثم يعودوا إلى عرفة وهم بها قبل خروج الوقت، بمعنى قبل طلوع فجر يوم النحر اللي هو فجر مزدلفة، الفجر الثاني من يوم النحر. إذا أدركوا لحظة حتى ولو خرج من عرفة لكنه عاد إليها فقد أدرك الحج. قال: ولو وقف الناس كلهم، أي وقف الناس كلهم إلا قليلا في اليوم الثامن، أو وقف الناس كلهم أو كلهم إلا قليلا في اليوم العاشر، وكان وقوفهم خطأ فيهما وليس عمدا، يعني أخطأوا أنه يوم عرفة، الثامن أخطأوا فيه ظنوه عرفة، أو أخطأوا في العاشر ولم يكونوا متعمدين، ووقفت الأمة كلها. قال: أجزأهم الوقوف، لأنه لا يؤمن وقوع مثل ذلك في القضاء فيشق. وهل هو يوم عرفة باطنا؟ قالوا: إذا اعتقد في باطنه أنه يوم عرفة لكنه أخطأ ظاهرا، قالوا فيه خلاف في مذهب الإمام أحمد، هل يجزئه أنه واقف بعرفة ويكون يجزئه عن عرفة ولا لا؟ رجح الإمام أحمد أنه يوم عرفة باطنا وظاهرا. لماذا؟ لأنه لم يتعمد ذلك، وإنما قصد الوقوف بعرفة وأتى إلى عرفة ووقفت الأمة كلها، والأمة لا تجتمع على ضلاله. لكن إن فات الوقوف بعرفة وعلم أنه قد فاته الوقوف بعرفة، بمعنى وصل إلى عرفة يوم العيد، هذا فاته يوم عرفة، فهذا ما حكمه؟ إما أن يكون حبس أو أخطأ أنه يوم عرفة، لكن الأمة كلها ما أخطأت، وقفت بعرفة الأمة. فروي أن عمر رضي الله عنه قال لهبار بن الأسود لما حج من الشام وقدم يوم النحر، وصل إلى عرفة يوم النحر، قال: ما حبسك؟ قال: حسبت أن اليوم عرفة.
فلم يعذره بذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمره أن يتحلل من ذلك بعمرة، يتحلل من عدم وقوفه بعرفة بماذا؟ بعمرة. الثالث طواف الإفاضة، هذا هو الثالث من أركان الحج، وهو طواف الإفاضة، ويسمى طواف الحج ويسمى بطواف الزيارة، لقول الله تعالى: وليطوفوا بالبيت العتيق. وعن عائشة قالت: حاضت صفية بنت حيي، لأن صفية حجت مع النبي صلى الله عليه وسلم هي وعائشة وسودة، كانوا ممن حجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. فحاضت صفية بنت حيي بعد أن طافت طواف الإفاضة. قالت عائشة: فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحابستنا هي؟ قلت: يا رسول الله إنها قد أفاضت، تقصد ماذا؟ طافت طواف الإفاضة وطافت بالبيت ثم حاضت بعد الإفاضة. قال: فلتنفر إذن، يقصد بذلك يعني تخرج من مكة لأنها قد قضت الحج. فدل ذلك مع الحديث الآخر الذي جاء في طواف الوداع، قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن عباس: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض. دل ذلك على أن طواف الإفاضة لا يسقط عن الحائض، فهذا يعني أنه ماذا؟ ركن من أركان الحج. يعني قال النبي: أحابستنا هي؟ فلما قالت لا طافت الإفاضة قال: تنفر إذن ولا تطوف إيش؟ طواف الوداع. فدل ذلك على أن طواف الوداع ماذا؟ سنة، ويسقط الواجب مع العجز، دل على أنه واجب، والواجب يسقط مع العجز، وهي عاجزة عن الإتيان به، لكن الركن لا يسقط حتى وإن كانت عاجزة عنه. يصح تأخيره فيجمع، لأن طواف الإفاضة أعلى مرتبة من طواف الوداع، فيدخل فيه طواف الوداع. قال: وأول وقته، أي أول وقت طواف الإفاضة، من نصف ليلة النحر لمن وقف، وإلا فبعد الوقوف، أي بأن لم يكن وقف، فأوله في حقه بعد الوقوف بعرفة، ولا حد لآخره. إذن وقت الإفاضة وطواف الإفاضة يبدأ بعد منتصف ليلة النحر، يعني وقف بعرفة ثم جاء إلى مزدلفة، فإذا مضى نصف الليل يدخل في هذه الحالة وقت طواف الإفاضة، فيجوز له أن يذهب إلى البيت ويطوف بالبيت طواف الإفاضة. وأما آخره فلا حد لآخر طواف الإفاضة، فمتى كان باقيا في مكة يجب عليه أن يطوف طواف الإفاضة، ولا يخرج حتى يأتي بطواف الإفاضة، سواء في اليوم الثاني الثالث الرابع حتى يأتي به. لكن أفضل وقت لطواف الإفاضة هو في يوم النحر، لأنه من أعمال يوم العيد، ولفعل النبي صلى الله عليه وسلم، لقول ابن عمر: أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر، والحديث أخرجه مسلم. الرابع السعي بين الصفا والمروة. الرابع من أركان الحج السعي بين الصفا والمروة، لقول عائشة رضي الله عنها: طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم وطاف المسلمون، يعني بين الصفا والمروة، تقصد بطوافهم أي سعيهم بين الصفا والمروة، فكانت سنة. فلعمري ما أتم الله حج من لم يطف بين الصفا والمروة. والحديث أخرجه الإمام أحمد والحاكم. ولحديث اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي، وهذا الحديث أخرجه مسلم. فدل ذلك على أن سعي الحج ركن من أركان الحج، لا يتم الحج إلا به. وعائشة ماذا قالت؟ قالت: فلعمري ما أتم الله حج من لم يطف بين الصفا والمروة، يعني لا بد أن يأتي بالسعي، ويكون السعي مرتبا على الطواف.
شرع المصنف الآن في بيان واجبات الحج. قال: وواجباته 7. الأول الإحرام من الميقات، والوقوف إلى الغروب لمن وقف نهارا. إذن واجبات الحج عددها 7. الأول أن يحرم من ميقاته الذي وقته له رسول الله. هناك فرق بين الإحرام الذي هو نية الدخول في النسك، وبين أن يحرم من الميقات الذي وقته له رسول الله. فنية الدخول في النسك قد يحرم من الميقات، وقد يتجاوز الميقات ويدخل في نية النسك، وقد يحرم في يوم التروية، وقد يحرم في يوم عرفة صباحا ينوي الدخول في النسك. هذا الركن، فإذا أتى به انعقد الحج. الثاني الواجب، أن تكون نيته بالدخول في النسك من ميقاته الذي وقته له رسول الله، فإذا جاوزه صح الحج وعليه دم جبران، يعني يجبر فوات هذا الواجب بماذا؟ بدم. ويكون من الميقات المعتبر الذي مر معنا في حديث ابن عمر في الصحيحين، الذي وقت المواقيت التي وقتها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: والوقوف الثاني، هذا الواجب الثاني من واجبات الحج، الوقوف بعرفة إلى الغروب لمن وقف نهارا. لأن وقت عرفة، الوقت الواجب للوقوف بعرفة، يبدأ على اختلاف في روايتين في المذهب، إما أن يكون من فجر يوم عرفة إلى غروب الشمس، هذا الواجب، أو من الزوال إلى غروب الشمس، هذا الواجب الذي يأتي به. لو وقف بعرفة في أي لحظة نهارا أو ليلا أتى بالركن، لكنه تخلف عنه الواجب. الركن فوات الوقوف بعرفة كله يفوت معه الحج، لكن الوقوف بعرفة من هذا الوقت إلى هذا الوقت يجبر بماذا؟ بدم، وتكون اللحظة التي وقفها قد أتت بركن الحج. الدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم وقف إلى الغروب، وقال صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم. وهذا قد ورد في حديث جابر رضي الله عنه عند مسلم في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم. قال: والمبيت ليلة النحر بمزدلفة إلى بعد نصف الليل. هذا الثالث من واجبات الحج، وهو أن يبيت في ليلة النحر بمزدلفة إلى بعد منتصف الليل، إن وافاها قبل منتصف الليل. يعني إذا خرج من عرفة ووصل إلى مزدلفة بعد غروب الشمس، فيبدأ من بعد غروب الشمس الوقوف بمزدلفة إلى منتصف الليل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بات بها في صفة حجه في حديث جابر، وقال للناس: لتأخذوا عني مناسككم. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: كنت في من قدم النبي صلى الله عليه وسلم في ضعفة أهله. النبي صلى الله عليه وسلم لما استأذنته سودة أذن لها، لأنها كانت امرأة كما جاء في الحديث في الصحيحين، قال ثبطة، يقصد بقوله ثبطة أي ثقيلة بطيئة الخطى. فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم أن تنفر بعد منتصف الليل، فأذن لها النبي صلى الله عليه وسلم، وأذن لمن كان من الضعفة أن ينفر من مزدلفة بعد منتصف الليل، وأذن لابن عباس أن ينفر معهم. فدل ذلك على أن الوقوف بمزدلفة من غروب الشمس إلى هذا الواجب إلى بعد منتصف الليل، إذا أتى به فقد أتى بالواجب. قال: والمبيت بمنى ليالي التشريق. هذا هو الواجب الرابع من واجبات الحج، وهو أن يبيت بمنى ليالي أيام التشريق، لقول عائشة رضي الله عنها في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: ثم رجع إلى منى فمكث بها ليالي أيام التشريق. والحديث أخرجه أبو داود وابن حبان.
ولحديث ابن عباس رضي الله عنه قال: استأذن العباس والده رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته، لأجل أن يسقي الناس، فأذن له. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وأيضا رخص النبي صلى الله عليه وسلم للرعاة أن يبيتوا خارج منى. ليش؟ لأجل العذر، لأنهم يعجزون أن يبيتوا بمنى، فدل ذلك على أنه واجب، والواجب يسقط مع العجز. فلو كان لا يسقط مع العجز ما أذن النبي صلى الله عليه وسلم، وكان حكمه حكم طواف الإفاضة والوقوف بعرفة ونحوه. قال: ورمي الجمار مرتبا، هذا هو الخامس من واجبات الحج، وهي رمي الجمار مرتبة، فيرمي يوم النحر جمرة العقبة ب7 حصيات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ بها، كما جاء في حديث جابر عند مسلم في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم، ولأنها تحية منى، أول ما بدأ به النبي فهي تحية عوده إلى منى. ويرمي الجمرات الثلاث في أيام التشريق، كل جمرة الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، ويبدأ رميها كلها بعد الزوال، كل جمرة ب7 حصيات. يبدأ بالجمرة الأولى وهي أبعدها من مكة، وتلي مسجد الخيف بمنى، ثم الوسطى، ثم جمرة العقبة وهي أبعدها من منى وأقربها إلى مكة، لحديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم رجع إلى منى فمكث بها ليالي أيام التشريق، يرمي الجمرة إذا زالت الشمس، كل جمرة ب7 حصيات، يكبر مع كل حصاه، يقف عند الأولى والثانية فيطيل القيام ويتضرع، ويرمي الثالثة ولا يقف عندها. والحديث أخرجه أبو داود وابن حبان والحاكم وأحمد. لو نكسها ورمى الكبرى ثم الوسطى ثم الصغرى يجزئه؟ يعني بدأ بالكبرى ثم الوسطى ثم الصغرى، ثم رجع بالصغرى ثم الوسطى، هكذا تقصد؟ ما تجزئه، لو نكسها ما أجزأته، لا بد أن يأتي بها على هذه الصفة مرتبة، فكأنه قد فاته واجب من واجبات الحج، ويجب عليه لأجل ذلك دم جبران. الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، ويرمي كل واحدة ب7 حصيات. قال: الحلق والحلق أو التقصير، هذا هو السادس من واجبات الحج، وهو الحلق أو التقصير، لأنه تعالى وصفهم بذلك وامتن به عليهم، فقال سبحانه: محلقين رؤوسكم ومقصرين، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به فقال: فليقصر ثم ليحلل، والحديث رواه البخاري ومسلم. ودعا للمحلقين 3 وللمقصرين مرة واحدة. وفي حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى منى فأتى الجمرة فرماها، ثم أتى منزله بمنى ونحر، ثم قال للحلاق: خذ، وأشار إلى جانبه الأيمن ثم الأيسر، وجعل يعطيه للناس. والحديث أخرجه مسلم. وقال ابن المنذر: أجمعوا على إجزاء التقصير، يعني التقصير مجزئ، لكن الأكمل الحلق بلا شك. طيب، اللي ما عنده شعر، طيب، هذا المذهب أنه يمرر الموس، وبعضهم قال لا عليه شيء. وسبب الخلاف: هل النسك هو إمرار الموس
ولا إزالة الشعر؟ هذا سبب الخلاف. فمن قال أن إمرار الموس هو النسك قال حتى اللي ما عنده شعر يمر عليه الموس ليأتي بالنسك. ومن قال العبرة بإزالة الشعر قال إذا لم يكن له شعر فلا حكمة أيضا من إمرار الموس. لكن المذهب الرواية اللي هنا قدمها المؤلف أنه يمر الموس، لأن النسك كأن المؤلف يقدم أن النسك هو إمرار الموس على الرأس. قال وطواف الوداع، هذا السابع من واجبات الحج وهو طواف الوداع، لحديث ابن عباس أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن المرأة الحائض، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وأيضا حديث صفية لما دخل عليها وهي قد حاضت فقال أحابستنا هي؟ فقالت عائشة رضي الله عنها قد طافت الإفاضة، فقال فلتنفر، إذن يعني ولا تطوف طواف الوداع. فدل ذلك على أن من لم يكن له عذر وهو ليس من حاضر البيت أنه لا بد له أن يودع مكة بطواف الوداع. وطواف الوداع ليس من أعمال الحج، لكنه يجب على الحاج أن يودع به البيت. وضحت المسألة هذه؟ ولو كان من أعمال الحج لكان واجبا ماذا على أهل مكة حاضري المسجد الحرام. تفضل. صح، لا بد أن يصل إلى الفجر. شرع المصنف الآن في بيان أركان العمرة. قال وأركان العمرة ثلاثة: الإحرام والطواف والسعي. الأول الإحرام، والمقصود بالإحرام هو نية الدخول في النسك، لحديث إنما الأعمال بالنيات، ولأن العمرة عبادة، والعبادة لا بد لها من النية، فإذا لم يأتي في النية بالنية لم تنعقد العمرة أصلا، العبادة لم تنعقد، وبالتالي لم تصح هذه العمرة حتى ينوي الدخول، يعني يحرم بها. قال والطواف، وهذا الثاني من أركان العمرة، لقول الله تعالى وليطوفوا بالبيت العتيق. قال والسعي، أي الثالث من أركان العمرة، السعي بين الصفا والمروة، لقوله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. طيب هنا سؤال، نقول إحنا ركن، لكن الله تعالى قال فلا جناح، ورفع الجناح ليس إيجابا للفعل ولا لا؟ طيب كيف يكون ركن وكيف يكون رفع للجناح؟ أحد يجمع لي بين حديث اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي وحديث عائشة رضي الله عنها ما أتم الله نسك من لم يطف بين الصفا والمروة؟ الجناح، العرب قريش في الجاهلية كانوا يتحرجون من الطواف بين الصفا والمروة، لأنهم يخافون من أن عذابا قد أصاب قوما هناك، فكانوا يتحرجون من هذا الأمر أن يأتوا إليه، فأراد الله أن يرفع عنهم هذا الحرج، قال لا جناح فإن هذا الأمر الذي تفعلونه ليس فيه حرج. وضحت المسألة؟ وأما الأمر بالسعي فقوله اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي، ولقول عائشة ما لا أتم الله نسك من لم يسعى بين الصفا والمروة. وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يكن معه هدي فليطف بالبيت وبين الصفا والمروة وليقصر وليحلل، وهذا أمر، والأمر يقتضي الوجوب.
قال: وواجباتها شيئان: الإحرام بها من الحل، والحلق أو التقصير. واجبات العمرة واجبان: الأول الإحرام بها من الحل، أي من أدنى الحل لمن كان من أهل مكة، لأمر النبي صلى الله عليه وسلم عائشة أن تعتمر من التنعيم، ولعمرته صلى الله عليه وسلم لما جاء لفتح الطائف من الجعرانة أو الجعرانة، لأنها أدنى الحل. وأما من لم يكن من أهل مكة فيلزمه أن يحرم من المواقيت التي وقتها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهنا فرق أيضا كما جاء في الحج، فالإحرام ركن، إذا جاوز الميقات أحرم، لكنه يفدي لأجل تركه واجبا، وهو إحرامه من ميقاته الذي وقته له رسول الله. والواجب أن يحرم بهذا الركن من الميقات الذي وقته له رسول الله. الثاني من واجبات العمرة الحلق أو التقصير، فمن أتى بواحد منهما اللي هو قصر أو حلق فقد أتى بالواجب، لقوله صلى الله عليه وسلم: وليقصر وليحلل، كما جاء في الحديث عند مسلم. قال: والمسنون كالمبيت بمنى ليلة عرفة، لأنه صلى الله عليه وسلم بات بها ليلة عرفة. وحديث جابر أيضا. وطواف القدوم، فإن طواف القدوم أيضا سنة، طواف القدوم سنة من سنن النسك للمفرد والقارن، وهو تحية الكعبة. طيب المتمتع إيش حكم الطواف لما يأتي إلى البيت؟ ركن. لماذا؟ لأنه أركان العمرة. أحسنت. والرمل أيضا، هذه الآن بدأ يذكر السنن. والرمل في الثلاثة الأشواط الأول منه، أي من طواف القدوم لغير الراكب، فإنه يرمل في الثلاثة الأشواط الأولى. والرمل هو مقاربة الخطى في المشي وهز الكتفين، مقاربة الخطى في المشي، هذا الرمل. قال: والاطباع فيه، أي في طواف القدوم. وصفة الاطباع أن يجعل وسط ردائه من تحت عاتقه الأيمن، ويلتقي طرفها الأيمن مع الأيسر على كتفه الآخر. عن ابن عباس قال أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه اعتمروا من الجعرانة، فرملوا بالبيت وجعلوا أرديتهم تحت آباطهم، ثم قذفوها على عواتقهم اليسرى. قال: وتجرد الرجل من المخيط عند إرادته للإحرام أيضا. قال: ولبس إزار أو رداء أبيضين، من السنن أيضا لمن كان يريد الدخول في النسك أن يلبس إزارين أو رداءين أبيضين، لحديث: خير ثيابكم البياض. ونظيفين، لحديث ابن عمر مرفوعا: وليحرم أحدكم في إزار ورداء ونعلين، فيكونان نظيفين، الإزار والرداء وأبيضين. ويجوز الإحرام في الثوب الواحد أيضا. قال: والتلبية من حين الإحرام إلى أول الرمي، من سنن الحج أيضا التلبية. ووقت التلبية يكون ابتداؤها من حين إحرامه، أي من حين دخوله في النسك، ويكثر منها، وينتهي وقتها إلى أول الرمي، أي أول رمي جمرة العقبة في الحج. فإذا رمى الجمرة الأولى انقطعت التلبية وشرع في ماذا؟ في التكبير. وأما في العمرة فيستمر في التلبية حتى استلام الحجر، إذا استلم الحجر انقطعت التلبية للعمرة في هذه الحالة.
فإن عجز عن استلام للحجر فإذا حاذ الحجر وبدأ الطواف أشار بيده انقطعت التلبية في هذه الحالة. قال: فمن ترك ركنا من الأركان المتقدمة أو ترك النية لركن كطواف وسعي لم يتم حجه إلا بهذا الركن، لكن لا ينعقد النسك بلا إحرام. يعني الأركان كلها لا يتم الحج إلا أن يأتي بها، ما عدا الإحرام فالحج أصلا لا ينعقد، لأنه لم ينوي الدخول في النسك، والنية قصد، والعبادة لابد لها من هذا القصد، فإذا لم يحصل هذا القصد لم تحصل العبادة أصلا، ويكون كل فعله طوافه وسعيه وجميع مادة هذا لغو لا أثر له. قال: ومن ترك واجبا، أي إذا ترك واجبا من واجبات الحج أو واجبات العمرة حتى ولو كان هذا الواجب سهوا تركه فعليه دم وحجه صحيح. عرفنا هنا الآن الفرق بين الركن والواجب. الركن إذا تركه لا يصح الحج حتى يأتي به، أما الواجب فإنه يجبره بدم ويكون حجه صحيح، لقول ابن عباس: من ترك نسكا فعليه دم، وهذا مقيس على دم الفوات. ومن ترك سنة، قال: ومن ترك مسنونا فلا شيء عليه. مثل إيش؟ لا هذا واجب. نعم. مثل إيش السنن؟ الاطباع، الرمل، المبيت بمنى لأيام التروية، هذه كلها سنن، فلو تركها لا شيء. التلبية أيضا سنة، فلو تركها لا شيء عليه. شرع المصنف الآن في شروط الطواف. قال: وشروط صحة الطواف 11. إذن 11 شيئا هذه من شروط صحة الطواف. الأول النية، والنية شرط في جميع العبادات، والطواف عبادة فيشترط له النية. قال: والإسلام، وهذا هو الشرط الثاني من شروط الطواف، الإسلام، لأن الكافر لا يصح منه العبادة أصلا، والطواف عبادة فلا يصح منه عندئذ. قال: والعقل، لماذا؟ لأن المجنون لا يصح منه، لأن الطواف لابد له من النية، والنية هي القصد، والمجنون ليس له قصد صحيح. قال: ودخول وقته، هذا الشرط الرابع من شروط صحة الطواف، هو دخول وقت الطواف. قال: وستر العورة، وهذا هو الشرط الخامس من شروط صحة الطواف، لأنه عبادة، وستر العورة شرط من شروط صحة العبادة، ولحديث: لا يطوف بالبيت عريان، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. قال: واجتناب النجاسة، وهذا هو الشرط السادس من شروط صحة الطواف، اجتناب النجاسة، لأن الطواف صلاة. قال: والطهارة من الحدث، وهذا هو السابع من شروط صحة الطواف، لحديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطواف بالبيت صلاة إلا أنكم لا تتكلمون فيه، والحديث أخرجه الترمذي وابن حبان والحاكم. وقول صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها لما حاضت: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري، والحديث رواه البخاري ومسلم. قال: وتكميل 7، هذا الشرط الثامن من شروط صحة الطواف، أي أن يكمل 7 أشواط، لأن النبي صلى الله عليه وسلم طاف 7، فيكون فعله مفسرا لمجمل الآية في قوله تعالى: وليطوفوا بالبيت العتيق. وقال صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم، والحديث أخرجه مسلم. فإن ترك مثلا شيئا من هذه 7، ترك طواف واحد، شوط أو شوطين،
لم يصح الطواف في هذه الحالة، بل لا بد أن يأتي بالسبعة كلها. قال: وجعل البيت عن يساره، وهذا الشرط التاسع من شروط صحة الطواف، أن يكون البيت، الكعبة تكون عن يساره، لحديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة أتى الحجر فاستلمه، ثم مشى على يمينه فرمل 3 ومشى 4، والحديث جزء من حديث جابر الطويل عند مسلم. قال: وكونه ماشيا مع القدرة، هذا الشرط العاشر من شروط صحة الطواف. إذا كان قادرا على المشي من دون ما يلحقه من ذلك ضرر أو عجز، فإنه لا بد له أن يأتي بالطواف ماشيا. ويفهم من ذلك أنه لا يوجد طواف الراكب إذا لم يكن له عذر وكان قادرا ولا يشق عليه الطواف ماشيا، لحديث الطواف بالبيت صلاح. قال: والموالاة، وهذا هو الشرط 11 من شروط صحة الطواف، الموالاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم طافها وقال: خذوا عني مناسككم. فإذا أحدث في أثناء الطواف قال: فيستأنفه لحدث فيه، يقيس ذلك على الصلاة، قولها الطواف بالبيت صلاة. فلو حصل منه حدث بعد الطواف مثلا الرابع، يتطهر ثم يعود ويستأنف الطواف ليأتي بها موالاة، فإنه إذا انقطع لم تحصل الموالاة في الطواف. وكذلك إذا كان القطع طويل من غير عذر، فإذا طال الفصل من غير عذر فإنه يحصل في هذه الحالة إخلال بهذه الموالاة. لكن إن كان هناك عذر فإنه يبني على ما قد طافه ويتم طوافه. قال: وإن كان يسيرا، يقصد إن كان القطع بين الأشواط شيئا يسيرا، لذلك قال: أو أقيمت الصلاة، أو حضر جنازة صلى وبنى من الحجر الأسود، بمعنى طاف 3 أشواط، ثم في أثناء طوافه في الرابع أقيمت الصلاة أو حضرت جنازة وصلوا عليها. قال: الرابع لا يكمله، وإنما يستأنف الرابع من الحجر الأسود ويأتي به ويبني على 3 الأشواط التي أتى بها قبل هذه الرابع، لحديث: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة، ويقصد بذلك أنه يقيس الطواف على الصلاة، فإذا أقيمت الصلاة ترك الطواف وأتى بالصلاة المكتوبة ثم عاد واستأنف طوافه بعد ذلك. شرع المصنف الآن في بيان سنن الطواف. قال: وسننه استلام الركن اليماني بيده اليمنى، وكذا الحجر الأسود وتقبيله. أولا، سنن الطواف بالاستقراء 10، سنن الطواف بالاستقراء عددها 10، شرع المصنف الآن في بيانها على التفصيل. أولها استلام الركن اليماني بيده، وكذلك يسن استلام الحجر الأسود وتقبيله، لقول ابن عمر رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع أن يستلم الركن اليماني والحجر في طوافه. قال نافع: وكان ابن عمر يفعله، والحديث رواه أبو داود والحاكم. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى الحجر الأسود وكان يرافقه عمر، فأقبل على الحجر الأسود حتى قبله ثم بكى صلى الله عليه وسلم، فالتفت وإذا عمر قائم عنده فقال: يا عمر، ها هنا تسكب العبرات. والحديث أخرجه ابن ماجه والحاكم. أيضا من سنن الطواف كما ذكرنا أن يستلم الركن بمحجن ويقبل المحجن كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، والاطباع والرمل والمشي في بقية الأشواط والدعاء
والذكر كما قال المصنف والدنو من البيت. فلو طاف في المسجد وكان بعيدا عن البيت، يعني طاف حجرا يعني في أطراف البيت، صح طوافه، لكن السنة أن يدنو من البيت قدر ما يستطيع. قال والركعتان بعده، أي من سنن الطواف ركعتا الطواف، والأفضل أن تكون الركعتان خلف المقام، لقوله تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. ولو صلى ركعتي الطواف في أي مكان من البيت إذا لم يستطع أن يصليها خلف المقام صح ذلك، لكن السنة أن تكون خلف المقام إذا استطاع أن يصليها خلف المقام. سمي شيخ. طيب، أولها استلام الركن اليماني بيده اليمنى، واستلام الحجر الأسود وتقبيله، والدعاء والذكر والدنو من البيت والركعتان والاطباع والرمل والمشي في بقية الأشواط. 10. شرع المصنف الآن في بيان شروط السعي. قال شروط صحة السعي 8. بدأ أولا بالنية، والنية كما قلنا هي شرط في كل العبادات، لأن أي عبادة يشترط لها النية، فالعبادة بدون نية لغو لا تصح، فالسعي عبادة فلا بد له من النية، لقول النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. قال الإسلام والعقل والموالاة. الثاني الإسلام لأن الكافر لا يصح منه عبادة، والعقل لأن السعي عبادة، والمجنون ليس له قصد صحيح، وبالتالي فلا تصح منه العبادة، فلا يصح منه إذن السعي. قال الموالاة، والموالاة في السعي قياسا على الموالاة في الطواف، فيجعل الأشواط مرتبة. قال والمشي مع القدرة، وهذا هو الشرط الخامس من شروط السعي، وهو أن يأتي به ماشيا إذا كان قادرا على المشي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أدى الطواف بهذه الصفة، ولو أداه راكبا أجزأه. قال وكونه بعد الطواف ولو مسنونا كطواف القدوم، أي يشترط في السعي أن يأتي بالسعي مرتبا بعد أن يأتي بالطواف، فلو أتى بالسعي لوحده لا يصح، لا بد أن يكون السعي بعد الطواف، حتى ولو كان هذا الطواف سنة والسعي ركن، مثل سعي الحج مع طواف القدوم، فإذا طاف القدوم ثم سعى للحج فيكون السعي في هذه الحالة بعد طواف القدوم، السعي ركن والطواف. لو جاء شخص مثلا وقال الطواف القدوم سنة أنا ما بأتي به، لكن بأتي بركن الحج السعي وسعى، يصح السعي لوحده؟ ما يصح، لأن من شرط صحة السعي أن يكون بعد الطواف. نعم 7 أشواط. شوطين ثم ذهب وسعى ما يصح، لأن الطواف في هذه الحالة ما عاد يصح، يبطل، لأنه لم يأتي به 7، فإذا بطل الطواف لم يصح ترتيب السعي عليه. وضحت المسألة؟ لا، ما يشترط أن يكون بعد كل طواف سعي إلا في النسك، والكلام هنا عن طواف النسك وسعي النسك، لكن
إذا طاف طوافا بالبيت دون سعي صح ذلك إذا لم يكن في نسك. قال: وتكميل السبع يقصد أن يأتي بالسعي 7 أشواط، يبدأ بالصفا ويختم بالمروة، لحديث جابر في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم عند مسلم. قال: واستيعاب ما بين الصفا والمروة، وهذا الشرط الثامن، أن يستوعب ما بين الصفا والمروة، بمعنى أن يبدأ بالصفا ويصل إلى الصفا ثم ينتهي عند المروة. فلو بدأ من دون الصفا وختم من دون المروة لم يصح السعي في هذه الحالة، بل لا بد أن يأتي إلى الصفا وأن يختم عند المروة. قال هنا: وإن بدأ بالمروة لم يعتد بذلك الشوط، بمعنى لو ذهب إلى المروة وبدأ منها سعيه وذهب إلى الصفا، هذا الشوط الذي بدأه من المروة إلى الصفا لم يصح، ويأتي بشوط بدل، ويكون بدايته لما ذهب إلى الصفا، من هنا بدأ سعيه الصحيح، ويأتي بها في مكان هذا الشوط بشوط بدله، لقول الله تبارك وتعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله. ولما جاء النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث جابر قال: ذهب حتى رقى الصفا، ثم قال: أبدأ بما بدأ الله به. والله بدأ بماذا؟ الصفا، إن الصفا والمروة من شعائر الله. وقال في حديث في لفظ آخر قال: ابدأوا بما بدأ الله به، وهذا أمر، والأمر يقتضي الوجوب، ولقوله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم، وهذا الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم. شرع المصنف الآن في بيان سنن السعي. قال: وسننه الطهارة وستر العورة. يقصد بسنن السعي الطهارة في الطواف ماذا؟ شرط، وفي السعي سنة، فلو طاف على غير طهارة لا يصح، لكن لو سعى صح. قال: وستر العورة، لقوله صلى الله عليه وسلم لعائشة لما حاضت: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. طيب لو جاءت مثلا الحائض وقالت: خلاص أنا ما بطوف بالبيت بسعى، ما دام أنه السعي ليس له طهارة، يصح سعيها؟ ليش؟ أن يكون مرتبا على طواف. لا، أن يبدأ بحد الصفا، يبدأ السنة أن يرقاها، لكن يأتي إلى حد الصفا، لكن ما يأتي من دون الصفا. نعم، وسيأتي معنا في السنة. الصعود سنة، أن يصعد إلى جبل، لكن حد الصفا من دونه هذا هو أقل الواجب أن يأتي به. سأبينها الآن. وقالت عائشة: إذا طافت المرأة بالبيت ثم صلت ركعتين ثم حاضت فلتطف بالصفا والمروة. فإن سعى مثلا وهو على حدث أو كان عريانا فإنه يجزئه عند بعض أهل العلم، ومن قال أن ستر العورة واجب مطلقا، ستر العورة واجب مطلقا وهو في العبادة آكد، قال أن ستر العورة شرط من شروط صحة السعي، وبالتالي لو سعى على غير ستر للعورة فإن السعي لا يصح. قال: والموالاة بينه وبين الطواف، يقصد أن يكون السعي مرتبا على الطواف مباشرة، لكن لو مثلا أخره إلى الليل لعذر أو أخر اليوم الثاني لعذر فإن السعي في هذه الحالة صحيح. ويذكر ابن جبير الرحالة يذكر
أنه لما أتى إلى مكة قال: كان الطائف إذا طاف بالبيت وأدركه السعي بعد أن تغرب الشمس يجعل السعي في اليوم الثاني. ليش؟ قال: لأن السباع تختطف من المسعى، لأن المنطقة كانت وادي، فكان إذا سعى في الليل ما في لا نور ولا شيء، ومنخفض الوادي هو المنطقة الخضراء هذا منخفض الوادي، لذلك كانت هاجر إذا نزلت جد بها السير في هذا المكان لأنه وادي منخفض، فكانت السباع تنام في هذا، إذا غربت الشمس السباع موجودة هناك، فإذا سعى اختطفته السباع وهو في السعي. وهذا من فضل الله، يعني الآن غير متصور أن هذا المكان كان وادي خلاء قفر، ما في شيء، ما في أي معلم من معالم الحياة، ومن يحكي هذا الأمر لغير مسلم ما يصدقه. لما جاء إبراهيم ووضع هاجر ثم أصبح هذا المكان بهذه الصفة إلا من كان عنده إيمان ويقين. لما آمنت هاجر وتوكلت وبقيت في هذا المكان فجعله الله مهوى لأفئدة المسلمين كلهم. قال: وسن أن يشرب من ماء زمزم لما أحب، أي لحديث جابر مرفوعا قال: ماء زمزم لما شرب له، أخرجه أحمد وابن ماجه. يقصد بذلك أنه يشرب من ماء زمزم، ويقصد بماء زمزم يعني يستشفي أو يتعافى من شيء، لا يعتقد في ماء زمزم لكنه يرجو بركة هذا الماء. ولفعل النبي صلى الله عليه وسلم أنه دعا بسجل من ماء زمزم فشرب منه وتوضأ، ويتضلع أيضا من ماء زمزم لحديث ابن عباس مرفوعا: إن آية ما بيننا وبين المنافقين لا يتضلعون من ماء زمزم. إيش يقصد بالتضلع؟ أن يكثر من الشراب، والتضلع يعني تمتلي أضلاعه شبعا وريا، هذا المقصود بالتضلع نسبة إلى الأضلاع. قال: ويرش على بدنه وثوبه ويقول: بسم الله اللهم اجعله لنا علما نافعا ورزقا واسعا وريا بفتح الراء وكسرها وريا، وشبعا بكسر الشين وفتح الباء وكسرها وسكونها، وشفاء من كل داء، واغسل به قلبي واملأه من خشيتك. وزاد بعضهم: وحكمتك، لحديث ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ماء زمزم لما شرب له، إن شربت تستشفي به شفاك الله، وإن شربته بشبعك أشبعك الله به، وإن شربته لقطع ظمئك قطعه الله، وهي هزمة جبريل وسقي الله إسماعيل. ماذا يقصد بهزمة جبريل؟ ضربة جبريل. فإن هاجر لما انقطع عنها الماء وانقطع عنها الجراب الذي فيه التمر رأت ابنها يضرب الأرض بقدمه ينتظر الموت، فما أحبت أن تراه يموت أمام عينها، فذهبت تسعى بين الصفا والمروة تصعد لترى لعل أحدا، فسمعت صوتا فقالت: أغث إن كان عندك غوث، تظن أن في أحد في المكان. فبينما هم كذلك إذ ضرب جبريل بجناحه الأرض ففاض الماء، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: هزمة جبريل عليه السلام. قال: تسن زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبر صاحبيه رضوان الله وسلامه عليهما. يقصد بعد الفراغ من الحج لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من زارني أو زار قبري كنت له شافعا أو شهيدا، والحديث أخرجه الطيالسي. وعن ابن عمر مرفوعا: من حج فزار قبري فكأنما زارني في حياتي. ويقصد بذلك أن من حج ثم ذهب إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم
فيستحب له زيارة مسجده وقبره صلى الله عليه وسلم. قال: وتستحب الصلاة بمسجده صلى الله عليه وسلم وهي ب1000 صلاة، وفي المسجد الحرام ب100,000، أي ب100,000 صلاة، وفي المسجد الأقصى ب500 صلاة. والدليل على ذلك حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا ب1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. والحديث أخرجه أحمد وابن ماجه. وعن أبي الدرداء مرفوعا قال: الصلاة في مسجدي قال: الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة، والصلاة في مسجدي ب1000 صلاة، والصلاة في المسجد الأقصى ب500 صلاة. شرع المصنف الآن في بيان باب الفوات والإحصار. أولا، المقصود بالفوات الشيء المسبوق الذي لا يدرك، شيء فاتك، هذا هو الفوات. والإحصار الحبس، أي أن تحبس عن الشيء فلا تصل إليه. فمن طلع عليه فجر يوم النحر ولم يقف بعرفة لعذر حصر أو غيره فاته الحج. واضحة المسألة؟ لماذا؟ لأن الحج عرفة، فإذا فاته يوم عرفة فقد فاته ركن الحج الأعظم، فيكون قد فاته الحج في هذه الحالة، لقول جابر: لا يفوت الحج حتى يطلع الفجر من ليلة جمع. قال: من طلع عليه فجر يوم النحر ولم يقف بعرفة لعذر حصر أو غيره، يعني منع من دخول، أو عذر مثلا مرض، فاته الحج في ذلك العام، لأن ركن الحج الأعظم هو الوقوف بعرفة، فإذا فات عرفة فات الحج، لقول جابر: لا يفوت الحج حتى يطلع الفجر من ليلة جمع. والحديث أخرجه البيهقي. قال أبو الزبير: فقلت له: أقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك؟ قال: نعم، والسبب لانقضاء زمن الوقوف، فإذا فاته الوقوف فاته كل ما يتبعه: المبيت بمزدلفة ومنى ورمي الجمار. طيب، إذا فات كل هذه الأفعال ما الذي يحصل لإحرامه؟ قال: وانقلب إحرامه عمرة. لماذا؟ ما الدليل على ذلك؟ لفعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أنه أمر أبا أيوب صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهبار بن الأسود رضي الله عنهما حين فاتهما الحج فأتيا يوم النحر أن يحلا بعمرة ثم يرجعا حلالا ثم يحجا عاما قابلا ويهديا. فمن لم يجد الهدي أو لم يجد ثمن الهدي فيصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. وأيضا عن ابن عباس مرفوعا قال: من فاته عرفات فقد فاته الحج وليتحلل بعمرة وعليه الحج من قابل. والحديث أخرجه الدارقطني. فإذا فاته الوقوف بعرفة فإنه يطوف ويسعى ويحلق أو يقصر أيا كان نسكه ثم يحل. قال: ولا تجزئ، أي يقصد أن هذا الحج الذي انقلب إلى عمرة وهذه العمرة التي أتى بها انقلبت لا تجزئه عن عمرة الإسلام. يعني إذا كان معتمر عمرة الإسلام فلا تجزئ هذا الحج الذي انقلب إلى عمرة وفعل عمرة لا تجزئه عن عمرة الإسلام. لماذا؟ لأنه لم ينوها ابتداء عن عمرة الإسلام، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: وإنما لكل امرئ ما نوى، وهذا لم ينوي هذا الشيء فليس له هذا الشيء الذي
لم ينوه، ما نوى عمرة الإسلام فليست له إذن. قال فيتحلل بها وعليه دم، أي إذا لم يكن قد اشترط عند إحرامه فيجب عليه دم يذبحه للحرم. أما إذا كان اشترط فليس عليه دم ويتحلل بالطواف والسعي. قال والقضاء في القابل، أي وعليه القضاء في العام القابل، حتى ولو كان هذا الحج الذي نواه وذهب عليه كان نفلا، فإنه يلزمه أن يقضيه حتى ولو كان نفلا. وهذه من الخصائص أيضا التي يختص بها الحج كما قلنا في خصائصه التي مرت معنا، لأن الحج أقوى من غيره من العبادات، فإذا نواه لزمه أن يشرع فيه وأن يتمه، بخلاف سائر التطوعات فإنها إذا فسدت لا يقضيها ولا يشرع فيها. قال لكن لو صد عن الوقوف فتحلل قبل فواته فلا قضاء، أي لو صد عن الوقوف بعرفة فتحلل قبل أن يفوته الوقوف بعرفة فلا يجب عليه قضاء الحج بعد ذلك، لقوله تعالى فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، يعني يذبح هديه ويتحلل ولا يجب عليه أن يقضي هذا الحج من قابل. لكن إن أمكنه فعل الحج في ذلك العام لزمه، بمعنى ظن هو أن ما بيستطيع أن يدخل مكة وتحلل ثم استطاع أنه يدخل مكة، فإنه يأتي بالحج في ذلك العام. نعم. قال ومن حصر عن البيت ولو بعد الوقوف، أي لو حصر عن دخول البيت وكان هذا الحصر بعد الوقوف بعرفة، أو منع من دخول الحرم بعد أن وقف بعرفة، سواء كان هذا المنع ظلما أو كان لسبب فيه كأن يكون جنة أو أغمي عليه، ولم يكن له طريق آمن يوصله إلى الحرم وفات الحج، يعني ما أتم الحج بهذه الصفة، فإنه يذبح هديا، إما أن يكون شاة أو سبع بدنة، فيكون هذا الهدي الذي ذبحه بنية التحلل من النسك، أي يذبح الهدي وينوي به أن يتحلل من حج، يعني وقف بعرفة وما استطاع أن يكمل شيء من بقية أعمال حجه، فإنه يذبح هديا وينوي بهذا الذي يذبحه أنه يتحلل من نسكه، لحديث ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج معتمرا فحالت كفار قريش بينه وبين البيت فنحر هديه وحلق رأسه بالحديبية، والحديث خرجه البخاري ومسلم. وأيضا ما ورد عن المسور ابن مخرمة أن النبي صلى الله عليه وسلم نحر قبل أن يحلق وأمر أصحابه بذلك. فإن لم يجد صام 10 أيام بنيته وقد حل، يقصد هذا المحصر الذي منع من دخول البيت أو منع من إتمام حجه لم يجد هديا، فإنه يصوم 10 أيام بنية التحلل من إحرامه، ويكون بصيامه قد حل من إحرامه، ويكون ذلك قياسا على دم التمتع، ولا يحل من إحرامه إلا بعد أن يتم صومه 10 أيام، كما لا يحل إلا بعد الهدي، يعني هو ما يحل إلا بعد أن يذبح حتى يبلغ الهدي محله، فإن لم يجد الهدي فلا يحل إلا بعد أن يصوم 10 أيام. قال ومن حصر عن طواف الإفاضة فقط وقد رمى وحلق لم يتحلل حتى يطوف، يقصد أنه لو عمل أعمال الحج كلها لكنه لم يستطع أن يطوف طواف الإفاضة
فإنه لا يحل من حجه حتى يطوف طواف الإفاضة، يعني يبقى على إحرامه حتى يأتي بطواف الإفاضة متى أمكنه ذلك، لما روي عن ابن عمر أنه قال: من حبس دون البيت بمرض فإنه لا يحل حتى يطوف بالبيت. والحديث أخرجه مالك والبيهقي. ولماذا؟ لأن بقية أفعال الحج لها وقت، رمي الجمار له وقت ولا لا؟ المبيت بمنى له وقت، فإذا فات الوقت ولم يأتي به لم يصح، فنقول إذا حصر أو منع منه تحلل. لكن إذا أتى بها كلها ولم يبقى إلا طواف الإفاضة، فطواف الإفاضة ليس له وقت، فيبقى على إحرامه حتى يأتي بطواف الإفاضة. قال: ومن شرط في ابتداء إحرامه، وهذا هو الاشتراط الذي ذكرناه في حديث ضباعة ابنة الزبير. قال: ومن شرط في ابتداء إحرامه أن محلي حيث حبستني، أو قال أي في ابتداء إحرامه عند نية الدخول في النسك: إن مرضت أو عجزت أو ذهبت نفقتي فلي أن أحل، فإن له أن يتحلل إذا وجد، يعني بمعنى إذا منع أو مرض أو ذهبت نفقته فإنه يحل من إحرامه وليس عليه هدي متى شاء من غير شيء ولا قضاء عليه. يقصد بذلك إذا اشترط فإنه يحل بمجرد حصول ما يخاف حصوله، أي إذا مرض مثلا أو منع من دخول البيت فإنه في هذه الحالة يحل من إحرامه ولا شيء عليه ولا قضاء عليه، لأنه قد اشترط. أما إذا لم يشترط فإنه لا يحل من إحرامه حتى يذبح هديه، فإن عجز صام. انتهى المصنف الآن من الحج وشرع في بيان أحكام الأضحية. قال: وهي سنة مؤكدة، وتجب الأضحية بالنذر، وبقوله هذه أضحية. الأضحية سنة مؤكدة، وهذا هو مذهب الحنابلة. وأما عند الإمام أبي حنيفة فإنها واجبة على من كان موسرا، لحديث أنس قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. ولا تجب، لأنه صلى الله عليه وسلم ضحى عمن لم يضحي من أمته. هذه حجة الحنابلة، قالوا: من عجز عن الأضحية فلا تبقى في ذمته ولا تجب عليه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد ضحى عمن لم يضحي من أمته. لكن إن كان قادرا على مذهب الحنابلة فيكره له أن يتركها، وإن اعتاد تركها فهجرا لهذه السنة فيحرم عليه، كمن يهجر الوتر على كل حال هجرا للسنة، فيحرم عليه هجر هذه السنة بهذه الصفة. لكن إن لم يعتد تركها وإنما تركها مرة مثلا فيكره في حقه إن كان قادرا على مذهب الحنابلة. قال: وتجب الأضحية بالنذر. إذن الأصل في الأضحية عند الحنابلة أنها سنة. متى تجب؟ تجب إذا نذرها، لقوله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطعه، والحديث أخرجه البخاري. والأضحية طاعة، فإذا نذر أن يفعل هذه الطاعة وجب عليه أن يفعلها. قال: وبقوله هذه أضحية أي تتعين الأضحية إذا عينها، فإذا عينها صارت واجبة بهذا التعيين. واضح؟ إذا عين الأضحية قال هذه أضحية وجبت الأضحية في هذه
الحالة، أو قال لله أيضا تصبح في هذه الحالة تنقلب من كونها سنة مؤكدة إلى كونها واجبة، حتى ولو أوجبها ناقصة نقصا يمنع الإجزاء فإنه يلزمه أن يذبح، وسيأتي معنا الشروط في الأضحية. قال: والأفضل الإبل فالبقر فالغنم. الأضحية لا تكون إلا من بهيمة الأنعام، فلو ذبح غزال مثلا ما يجزئ. والأفضل في الأضحية كلما كان أكمل، وأكملها الإبل ثم البقر ثم الغنم إن أخرج كاملا، لحديث أبي هريرة مرفوعا قال: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، فبدأ بالبدنة، فدل ذلك على أن البدنة هي أكمل شيء يمكن أن يقدمه ويقربه. قال: ولا تجزئ من غير هذه الثلاثة، أي أن الأضحية لا تجزئ إلا من بهيمة الأنعام، الإبل والبقر والغنم، لقوله تعالى: ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ولا تجزئ من شيء متوحش، ولا من كان أحد أبويه وحشي من هذه الثلاثة. قال: وتجزئ الشاة عن واحد وعن أهل بيته وعياله. الشاة الواحدة تجزئ عن الرجل وأهل بيته، لقول أبي أيوب: كان الرجل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون حتى تباهى الناس فصاروا كما ترى. وضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين، فقال: بسم الله اللهم هذا عن محمد وأهل بيته، وقرب الآخر ثم قال: بسم الله اللهم هذا منك ولك عمن وحدك من أمتي، أي من لم يضحي من أمتي عليكم السلام، من أمته صلى الله عليه وسلم. وتجزئ البدنة والبقرة عن 7، بمعنى يشترك في البدنة والبقرة 7 بيوتات يشتركون فيها. وأقل سن ما يجزئ من الضأن ما له نصف سنة، أي ما كان جذعا، لقول أبي هريرة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نعمة أو نعمة الأضحية الجذع من الضأن، والحديث أخرجه الترمذي. ومن المعز ما له سنة كاملة، لأنه قبل ذلك لا يلقح، لحديث: لا تذبحوا إلا مسنة، فإن عز عليكم فاذبحوا الجذع من الضأن. ومن البقر والجاموس ما له 2 سنين، ومن الإبل ما له 5 سنين. وتجزئ الجماء في الأضحية والهدي، والمقصود بالجماء هي التي لم يخلق لها قرن في أصل خلقتها، يعني أصل خلقتها جاءت ما معها قرون، هذه اسمها الجماء. قال: والبتراء هي التي لا ذنب لها خلقة أو مقطوعا، تجزأ أيضا في الأضحية. قال: والخصي، وهي ما قطعت خصيتاه وسلتا أو رضتا، لما جاء عن أبي رافع قال: ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين موجوئين خصيين، والحديث أخرجه أحمد. والحامل، أي تجزئ الحامل من هذه 3، من الإبل والبقر والغنم في الأضحية. وما خلق بلا أذن أو ذهب نصف أليته أو أذنه، بمعنى لو خلق ما مع آذان إيش يسمى؟ أسك، هذا ما مع يجزئ في الأضحية في أصل خلقته أسك. أو ذهب نصف ذيله أو
قطع نصف أذنه يجزئ أيضا في الأضحية. وتكره في الأضحية ما كانت معيبة، يعني معيبة في أذنها أو في قرنها. ولا تجزئ في الأضحية بينة المرض، يعني مريضة مرضا بينا. ولا تجزئ ما كانت عوراء بينة العور، والمقصود ببينة العور بأن انخسفت العين كلها. ولا إذا كانت قائمة العين لكن ذهب ضوء العين، يعني ما تشوف ما تبصر، العين موجودة لكن لا ترى، هذه لا تجزئ، لأن العمى يمنع من مشيها مع القطيع ويمنع من رؤية العلف والأكل. ولا عجفاء، والعجفاء هي الهزيلة التي لا مخ فيها. ولا تجزئ العرجاء، والعرجاء هي التي لا تطيق المشي مع القطيع الصحيح، لحديث البراء بن عازب مرفوعا قال: 4 لا تجوز في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكسيرة أو في لفظ العجفاء التي لا تنقي، والحديث أخرجه أبو داود والترمذي. والعوراء البين عورها كما قلنا ما انخسفت العين أو العين قائمة لكن ذهب ضوء العين. قال: ولا هتماء، أي لا تجزئ هتماء، والهتماء هي التي ذهبت ثناياها من أصلها، يعني أسنانها غير موجودة. قال: ولا عصماء، العصماء وهي من كسر غلاف قرنها. الآن القرن عبارة عن عظم وهذا غلاف عليه، فإذا ذهب هذا الغلاف فهذه لا تجزئ في الأضحية. قال: ولا خصي مجبوب. فرق بين الموجوء والمجبوب. الموجوء الخصية موجودة لكن سلت رضت، والمجبوب المقطوع أصلا. واضح الفرق بينها؟ قال: ولا عضباء، العضباء وهي ما ذهب أكثر أذنها أو قرنها، لحديث علي رضي الله عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضحى بأعضب الأذن والقرن. وهنا مسألة قبل أن نتوقف هنا ونكمل أحكام العقيقة بعد الصلاة. مسألة الاشتراك في الأضحية هذه يسأل عنها كثيرا. البدنة والبقرة يجوز الاشتراك فيها ل7، يعني 7 بيوتات يشتركون فيها. أما الشاة أو الضأن فيجزئ الواحد عن الرجل وأهل بيته، لحديث أبي أيوب. فإذا كان صاحب البيت عنده أكثر من زوجة مثلا فيجزئه واحدة، أو إذا كانوا في بيت واحد يعني أولاده كلهم معه في بيت واحد، النفقة واحدة والمطعم واحد والمشرب واحد فيجزئ أيضا واحد. أما إن كانوا في بيوتات مختلفة وعنده شاة واحدة فيجوز له الإشراك في ثوابها، لكن الإجزاء لا. له أن يشرك في ثواب هذه الأضحية من شاء من الحي والميت، لكن هل تجزئ ويكون كأنه ضحى؟ لا، ما يكون كأنه ضحى، له أجر لكن إجزاء الأضحية لا. ونكتفي بهذا القدر ونكمل أحكام العقيقة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.